بعد أول مباراتين لمنتخبنا الوطني العراقي في تصفيات كأس آسيا المؤهلة لكأس العالم. أول مباراة يوم الخميس الساعة 7 ضد المنتخب العماني يوم 5/9. يا ساتر، وين راح تلعب اللعبة؟ هنا بالبصرة. يعني إن شاء الله راح نشوف أول لعبة في التصفيات في البصرة، وراح نروح نشوفها بالملعب بإذن الله، راح نروح نشوفها بالملعب. والمنتخب العماني فريق عنيد، لكن إن شاء الله راح نقدر لهم. ثاني مباراة راح تكون ضد الكويت هناك في الكويت يوم 10/9، الساعة 9 موعد المباراة. يا حبيبي، يعني أول مباراتين أنا أقول 6 نقاط مضمونة بإذن الله. إن شاء الله هنا راح نقدر نغلب عمان، ومن نروح للكويت راح نقدر نغلب الكويت، لأن حاليا الكويت فريق يعني مو ذاك الفريق القوي مع احتراماتي لهم، لكن العراق أفضل من عندهم. إن شاء الله راح نقدر نغلبهم ونغلب عمان. كل التوفيق إن شاء الله لمنتخبنا الوطني العراقي لتصفيات كأس آسيا المؤهلة لكأس العالم 2026.